الو، اقول لك يوسف. اه عيوني يوسف، قولي. انت تحبني؟ ولك احبك، ولك اموت عليك، اموت على ربك، اموت على خلقك، شنو احبك؟ طيب انت شقد تحبني؟ قد احبك، احبك بقد هاي السماء، احبك بقد هاي القاعة، احبك بقد العالم. طيب okay، اذا تحبني تعال اخطبني. شنو؟ اخطبك؟ الو، دا اقول لك تعال اخطبني. الو، صوتك زي يقطع. تسمعني؟ دا اقول لك تعال اخطبني. ما دا اسمع، ما دا اسمع، صوتك دا يقطع. الو، الو. الو. خرب حظي، خرب.